تمشي 3 كيلو، 3 كيلو بتلاقي البحر الاحمر، طلع سبحان الله، والبحر الابيض والبحر الميت. نابلس بتطل عليهم الثلاثة. ما شاء الله عنهم. ما شاء الله. السهول عندهم اكثر من سهل، وعندهم نهر نابلس، يعني عشان هيك تشتهر مدينة نابلس عندنا بالسياحة كثير، يعني عرفت علي؟ هلاي. وفي عندهم مثلا نابلس وين سياح مين بيجي لعندكم؟ في سياح كثير بيجوا، الاجانب اكثريتهم بيجوا على مخيم بلاطة. انتوا عندكم اكثر شيء؟ ايه مخيم بلاطة بعرفه. هذا مخيم بلاطة، في بنفس المخيم نهر، تمام، والنهر بطل بصب في البحر الاحمر، عرفت علي؟ حلو. يعني عشان هيك كلهم بيجوا الاجانب الروس هذول بيجوا وين؟ على مخيم بلاطة اكثر شيء. انت بتعرف انه البحر الاصفر اللي هون اللي بتركيا هو اغنى بحر واكثر بحر علاجي هون، في عندنا بحر اصفر. طيب، طب بتعرفي انه عندنا بالخليل احنا السعان، ليش الخليل برضه تشتهر بمنطقة سياحية كثير؟ هلا غير انه المدينة هي المدينة التي لا ينام فيها جائع، معروفة مدينة الخليل المدينة التي لا ينام فيها جائع، تمام؟ وفيها الحرم الابراهيمي اللي هو اللي بناه سيدنا ابراهيم، حرم ابراهيمي بتعرفيه؟ فيها عشان هيك سميت خليل الرحمن، يعني مدينة الخليل اسمها خليل الرحمن، نسبة إلى سيدنا إبراهيم خليل الله، عرفت علي؟ هلا احنا عندنا في مثلا، بالخليل في منطقتين هدول مشهورات، غابات الفحص وسيل يطا. هلا غابات الفحص من اغرب الغابات بالعالم، طبعا غابة بتنزل عليها بتكون عادية بترجع بيضة، بيضة قسما بالله بيضة، وحياة ربنا هي بحلف بيضة بترجع، إذا بتدخلي جوا بتتغمقي، بتتغمقي بالغابة هذه بيضة بترجعي، سبحان الله. ليه؟ فيها بتطلع زي عواصف، زي عواصف بيض، زي تسونامي ابيض بيطلع منها اذا كان الهواء شديد غير، قسما بالله. يعني انت بتنزل سودا بتطلع بيضة، والله حلفت. من وين العواصف يعني؟ مش هواء، يعني اذا كان الهواء شديد. وفي عندنا اللي هو سيل يطا، طبعا من اغرب السيول بالعالم. سيل انت بتروح عليه بيوم بتلاقيه مثلا اصفر، يوم بتلاقيه اخضر، يوم بتلاقيه بني، يوم بتلاقيه ازرق. ليه؟ كيف؟ ليش؟ حسب الشباب شو ماكلين. يعني مرات اذا كانوا ماكلين بنجر بصير احمر. تمام. حسب الانتاج يعني، عرفت علي؟ حبيت. ويشتهر بالرائحة الجميلة، رائحة الزهور النرجس. شو أكثر منطقة مشهورة فيكم في الخضار فيها أو الزعتر اللي عندكم؟ أي أطيب؟ هلا أنا دقت من جنين. غابات جنين، غابات جنين، غابات جنين، الغابة الخضراء في جنين معروفة. أنا هلا عندي بس هذا منطقة خطرة، منطقة خطرة. غابات جنين منطقة خطرة لأنه فيها حاليا منطقة خطرة، لأنه الأسود والنمور بالغابة مفلوتين، عرفتي؟ يعني هلا زمان كانوا مربوطين او كانوا حاطينهم بقفوصه، اما مع الوضع طالعين من القفوص. يعني هلا بجنين بيقدرش حدا يدخل الغابة. هلا انا لا عندي، لانه جبت زعتر من جنين وجبت زعتر من عرعره وجبت زعتر من نابلس، هدول الثلاثة. فبصراحة دقت تبع جنين اكثر شيء يعني. زمان زمان كانوا يروحوا ياخذوا زعتر وهيك، بس هلا بقول لك بجنين بيقدروش يدخلوه من الغابة، فيها اسود، نمور، يعني غابه غابه. كيف الغابات، كيف غابات الميسيسيبي مثلا، نفس الشيء. حلو، حبيت. يا رب قفاز.